السلام عليكم. وعليكم السلام. عود ابني عود. مرحبا عمي عصام. اهلا وسهلا. بدي احكي معك بموضوع. بعد امرك عمي ابو ظافر، بدي احكي قدامك، بدي اياك تتدخل بالموضوع. إيه خير ابني، تفضل تفضل. مشان جود. جود؟ شو بجود؟ انت اكثر حدا بتعرف شو بجود عمي ابو عصام. لا والله لك ابني هات لشوف لي، احكي شو عندك. بدي اخذ جود وربيه عندي عمي. ليش انت من شو خايف لك ابني؟ اللي انا خايف منه بيعرفه عمي ابو عصام. انا جاي احكي معه مشان يحكي مع معتز ويحل القصة. شوف يا ابني يا خطير، رضاي عليك، جود هذا اماني وراح يضل مع ابوه، وراح يربى مع ابوه، وهذا اماني عنا عنا. والله يا عمي ابو عصام هذا الحكي ما بياكل براسي. عيب الحكي يا خاطر، عيب. حقك على راسي يا عمي ابو عصام، بس انا من امبارح لهلا عم فكر بالقصة وما عم تركب براسي انه جود يربى عند حرمة يهودية. هلا قادر طلع معك؟ كتر خيرك والله. ما رح اقول لك شيء لخاطر، بس رح اقول لك كلمة عيب. عيب يا عم الشو، بس يا عم الشو. عمي ابو عصام يلي عندي حكيته، فاحكي مع معتز مشان ما تكبر القصة ويصير عيب. السلام عليكم. مع السلامة. لا تزعل منه ابو عصام، قلبه على ابن اخته.